السلام عليكم غزالاتي، واش راكم؟ est-ce que راكم لاباس؟ est-ce que راكم مليح؟ انا راني لاباس. اليوم فوت النهار ملي نضت وانا ما تنساوش les likes بلا ما نوصيكم. ملي نضت وانا في الزنقة. T'as entendu les filles؟ قالت لها ريبيكا يا خيتي شحال حلوة. رحنا لل dentiste، الناس اللي عندهم انستغرام تاعي شافوني نهار كامل وانا في ال dentiste. مشينا في Châtelet Les Halles، ما شريت والو الصراحة لله، j'ai rien acheté، ما شريت حتى حاجة. رحنا كلينا الشينوانا والدقدوق انا وحبيب القلب، ورانا مروحين. وما تسقسيونيش راجلي قلت ما نزيدش نوريه، c'est fini. Oh là là، شفيت هذوك الايامات الاولين يقولوا لي الصراحة الصراحة الصراحة. est-ce que تتذكروا الايامات تاع الزمان كي كنت نمشي ونهضر من بعد نراكولي لكم في الطريق والضحك اللي فوتنا. يا يما كيف فتحت القناة تاعي كانت عندي واحد la communauté، واحد l'ambiance عمرها ما صرات ولا استوت، والله العلي العظيم. ما تتصوروش قداش توحشت لهذيك الايام. كانت هذيك الايام بريئة، ما كاش مشاكل، ما كاش العياط، كاش الخلاط، كنا غير دايرينها ضحك، ما كاش كاع اللي يسب ولا يجي يسبك ولا والو، دايرينها ضحك الضحك في الضحك في الضحك ومخلينها لربي. On était trop bien هذيك la période، c'était vraiment bien. الى عندكم شي موضوع بغيتوني نهضر عليكم نهضر لكم عليه tout، قولوا لي. je sais pas، انا منين داك راسي يخوى والله. اليوم ما كنتش حابة نطلع، كي قلت لي طلعي نشوفوا غير وجهك بزاف علينا، هي قلت ايه شكون كيما انا، خليني نطلع ونهضر معاهم. المهم يا البنات راهو قدامي ما نقدرش نهضر، ما كاش لبن كاع في بوبالطو. دوك نهضر لكم بالمعاني. C'est vrai جانم، c'est vrai oui voilà. ما كاش لبن كاع. شكش راني لابسه، راني social.com. نديروش كاع لامان، ما نديروش كاع لامان. قال لك خنتني يا سعدي كي درت لامان في بلاد لامان، ما ملي تقولي هذا هو واحد غير زام فمو ساكته. Viens par là حبي، viens par là، ساكته ومتحمله. نقول لكم حاجة، عندك زوج خيارات في حياتك، دوك نعطيهم لك من الاخر. خيارات تكوني مع راجل، يعني تختاري شريك حياتك ولا شريك سنة ولا سنتين ولا، يعني الاعمار بيد الله، واحد ما يعرف شحال. يعني انت تختاري مع من رايحة تكوني وما يتهمكش العواقب. كيما جات تسكتي وديري روحك ما شتيش باش ما تضريش قلبك. Sinon t'as le deuxième choix quoi، sinon عندك le deuxième choix. Le deuxième choix اللي هو تقعدي براسك، راسك وراس الطباخ. الى عندك يماهم هم ليك الفواياجات وهاو ليك التحوس وهاي ليك الدنيا وتحيا الحياة، واللي عجبك قربعيه باللغة العربية directe. وإلا ما عندكش الفلوس راكي قاعدة وراني صابره ما نقطعش لياس. وإلا خيرتي تكوني مع راجل ما تعسيه، ما تقولي له وين راك رايح، bah viens par là حبي، pourquoi tu tournes tout ça؟ Après on va tourner comme ça, c'est mieux. ما تقولي له منين راك جاي، ما تقولي له مع من راك تهدر. كيبغيو يديروا حوايج وربهم كاع واحدة من الاخر. C'est quoi ça؟ C'est l'autoroute. Ça, c'est l'ancienne autoroute, ils l'ont enlevé. ها كاع ربهم في واحد. قال لك ولاد الكلبة كاع كلاب، ما كاش واش تخيري في ولاد الكلبه. عمرنا شفنا كلبه ولدت قط. راني حاسه روحي في حاسي مسعود، الرمل، الدنيا سخط، والله لا يعني تحت القنطرة البنات. Trabajo. Aïe aïe aïe, j'ai mal. Je suis fatiguée. قلبي مدود. عباك وش أكثر حاجة إهانة للمرأة؟ أنا نظن على حسب تجربتي الخاصة. On continue, on va par là, on va direct à la maison. Merci. Il n'y a pas de feu, c'est bizarre. Regarde. تجربتي الخاصة، واش كنت نهضر راهي تلفت لي كاع، انايا راني مدوخة. بغيت واش كنت حنا ايه اكثر حاجة تقهر المرأة. باش كي يقول لك انت يا حاشاك قحبة ولا يقول لك هكا كلمة، كتعرفي رجال الكل يسبوا، رجال الكل يهضروا، ما متزوجي به شنو يقول لك تشين تشونغ، معناتها هجالة، ما على باليش. Passe-toi en premier, comme ça je te filme pas, c'est comme tu veux. فهمتوا؟ اكثر حاجة تقهر المرأة هي اني كي يقولها انا نحبك وما ليا كيما راه صاري معايا يعني بكل صراحة. Patron. Quoi? Toi? Quoi? C'est toi le patron. C'est moi la patronne. نقول لك بصح انا نتزوج بيك ونقعد معاك وطول حياتي معاك، هذاك الراجل ما على باليش. دركا راني ما بين وبين. هل محنا هل الوالدين؟ Non, je parle avec les filles. انا نحبك بصح يما ما تحبكش، على راح نتزوج مع يماك انايا وانا لا خبر. Ça fait peur cette maison, moi je peux pas habiter ici. Je peux même pas aller en vacances, t'as peur, ils viennent la casser. Ah oui, les... أنا غير الحشايش، الله يستر يا ربي، راني ساكنة في الأدغال. والله راني ساكنة في الأدغال. شوفوا الأدغال jungle. لا غير هذه هي اللي تقهر الطفلة. المهم درت لكم ال live كيما هذوك تاع بكري بكري بكري، نمشي ونهضر ونفاجئ لكم على قلبي. واللي راها كي حالتي قولي له روح نعل بامك كيما درت انا، OK؟ قولي له امك كسر قلعه وقعدها عليها بصح هكاك نكسرها. C'est vrai mon amour. قلت لكم والله والو، كسرها وقولها وقعدي حتى تتشلفط لك الظنيمه. Elle est où la baraque là qui fait peur؟ كاين واحد الدار تخوفني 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 تخوفني، ما على باليش علاش. كاين زوج ديار، وحده قدام داري وكاينه هذه، نخاف في النهار، نخاف نفوتها وحدي، جاية طريق شوية قفار. هذه la maison, attendez, je vais vous la montrer. هادي يا اختي بيت الاشباح. استناو دوك نوريها لكم. كاين رجال. هادي Elle fait peur cette baraque. والله يا الجنون ici. Je le sens. ياك انا مريوحة. وكان مريوحة. أنا فيا اللي قلنا. جانا. هاد قودت وصاي. صاحبتي راكي هنا. والله غير كاين جنون هنا في هذيك الدار، نعاهد ربي غير كاين، انا نحسهم. حراكوش براكوش كغز. Tu sais c'est quoi حركوش؟ C'est الشعوذة. Tu sais c'est quoi الشعوذة؟ Non. C'est تعويذ. Ah, بالهندية معناتها تعويذ. Pas بالهندية. التعويذ ça veut dire ça. أردو تعويذ، هما يقولوا التعويذ comme ça, gré gré you eat après. السلام عليكم. وعليكم السلام. أنا قريب نديرها لك ان شاء الله. عليك. Oui. T'as dit quoi? Tu vas J'ai dit je vais faire pour toi. Eh, j'ai Tu vas compris. Manger, après you are happy. Voilà, tu m'as dit Inch'Allah aussi avec. Putain. Ah, t'es avec une Arabe. On est dangereusement chérie. Ouais, ça fait بعيد الشر. Pourquoi je vais te faire السحور؟ Ah, moi je comprends pas pourquoi. علاش نسحرك اخويا؟ خصني زيزة، خصني تريمة، خصني كمانة. Regarde mon visage. On dirait 1 euro. C'est comme ça, c'est rond. Regarde les yeux comme ça. Regarde le nez comme ça. Regarde la bouche دورو. Bon, فمي 4 دورو. Regarde les cheveux, Pocahontas. ما نحكيلكش على الزيزات وعلى التريمة. ويتك ويتك عزين. نسحرك نتايا، نروح نسحرك شي واحد مرفه. الله الله يخرجني من الازمه، وانت زدت عليا الازمه. لا استطيع، لا يمكنني. ايه الدنيا، هم الفيلوات طايشه في فرنسا، روحوا تداو رفدوا. هذه هي البنات حيالية ناسي الصحراء اللي يردوا لهم الزمان، ماشي اللي يزيد عليهم الزمان. نقول لكم حاجه، بدات تحمر الحكايه. نخليكم، انا نخليكم، نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كانت معكم ريبيكا لبنان مباشرة من مدينة مونتخاي، لأنني إن شاء الله سأرحل قريبا قريبا. لقد وصلت إلى ال quartier ولا أريدكم أن تندموا. السلام عليكم، نحبكم. تنساوش les likes وراسكم ويلي.